ها؟ يوم الخميس 22/3/2012 حمص باب السباع صفصافي. جهز طائرة الاستطلاع. هاي تبع ملوك ملوك ما ملوك. الله أكبر.